نجراتني خليتي ما أطلب بيزر حفلنا نايوتي العصر تشعت عمتي ندغي أتقولت عمي صوم رزي ناي كارتون شارع أخات فلت أخي كفيديو أشد شورع ولا عتصدد لي أبي أمه أنا نايت أصددي لي أنا بعلي زي أبي الكلي أنا كوفتو كي بعليك ما بغينا زين نبرك أنت يقدش كبزع أبونا تشنغي أنا يقول له قال لي يا دحرزي لوام أبا ولاك زخري مخفال كلي واحد شكين الله مرة شكين الله نفس أخت تفي حيز أمها صحت حنا جزعت روح حيز أمها قال كم زمشان له عقمي نبر عن جزعت نبر like just after معس شو له تفلت يا أختنا يسدت نجار بحسب يا أختنا نبر نيرة مش أم قال دحرزي نلوام طيب لها لوام حافتي إليها نشد الشورح خلينك سدت كتكري تخلينا خليها حريو أنا عارية قال ملت مسايت نبرنيها حاجة السكف أنا سخايت ناس كاني أكل مسي أنتي أنا ما أعرف نزل رصح حوالسي كم يجرب مسخات أكبر نقلت لو حفتيكم يكون رصحاتك يكون نزي فدي غدي غد عمي سكوك يخنع وقداي كيو أنا ده أنا متاي كم دعين شجر زي قات من عيك أكيد اليوم تخجبروز غلو جيرم نأخذ ما تخجبروز غلو كم قال نسيت متن عقم غير يوم نفقيتهم الكيوم إليها كم زي فتوكي أجوغي إليها أبا كردو فتينا صريفني قال ماله it's okay دحرزي ناي سودان نابر أنا تغير مسي لا معيني ون حفتي ون وليدة بتعم من نابر خفيوة بتعمي مرة بكا كنقركي تنست خوينا أكذا ومبر كوف مبالي نبرنا عقمي نبرنا كنجز نقرات زحول لنا سواي نبرنا دحريو أنا فاينال أنا غني بمول أم بيت سوي بسد زلوا دوي لنا درجة توتاليس كلهم درجة $500 كلا تسيدهم لنا بناي كارتون صبوا كوين لنا عرات أولا قلا جزينا قلعون دعاوي خلص لو هم تفكي مشت لو هم ينتخن كيلين هذا حب عيني بك أبوي شكين ليش سقى أكيد كان نسبك أنا سي بك أزقل حد ولا قتلوا رسمك نو لو مو عقمي بالله نقول 10 شعات عمد أقول عيا إحنا قرانا على فتن لك أكن نسب مسألة يا خاب سدت موسيقى خا كم تنورمال سدت أجا سبزو صوق حلف الله لا يوسع أرزي أنا بك أمون اللي بياخذ القسيب له أرزي أنا بك أمون اللي بياخذ القسيب له أحكى تغيره ولا عمك حبني بزي أخذ بلن زين ريان $4,500 تسيد مالله $100 أبزانا يكلاني كركيريا $400 قريفة لا ليت ساعة حدا تشاولوا أميلي حقي بس إيميات تبالا لينا يبيا خيدة خفيل مني سودان آتيك لمده كل نقر شو خلص أنت يكون كوله دحرز لي بيا بساعة أخو لهم أحلى يتسبب مستريته والبحرين اللي بيات فنقس نحكي نقرتني أبا أخيت ما أخرت مسكولعة تبكيسة كتور سنة صور حجيرنا لينا اللي بيا المستقل تور حجيرنا مسا تقول عسنا شدو شور حنا شدو شور إيس أنقول عيسات تبكيسة هاتي أبو سلام اللي بيا سلام آتيا أنا غمد على التاريخ اليوتي اللي رمي خلنا I know قد مشالو أبترابلوس كاس استقبل واس قال شدي شورع قول حيزة لا رأي واس قال أجزي عمي سما Nay I swear believe it أرزي Nay I swear believe it no this is a reality حنت قال نسيت رأيمو ما عرفنا الشكر تكاد الجدي مرجع دحرزي سمورال أوديقا فتريخ أبز مدري كم سن كبيت قطرت ودي تبعتاي مالت سيطان كوي ترايوا أبا مفال أبيوا
أنا أشوف زي حد شنيرة أوروبا من الوقت فلتيت داريت مسير كان حدا سوق تكفل اللي تخليها تحت عدمة أتو عسر تغشي إسرع شيوخا أشوف كاي نسب أولي كأول حمي تغشي تحقيس كاي أخ أول حسمي تغشي تدلان إيران حكينا بلايف إيران ربي أخذ أنا كل نقر يرد أن تفيز عيني أديك ميقر عبيات نفلت إيه ترقم من باري والله يفلت إيه قال بخم يكون كنزر أنا لاي 5 minutes تركب نسبة يكون كنزر داني موتيويت رداني حفظ خام علال مزن قاع قال بمتاي ريد تخون ولا مسار حتى رداني قلت نت اجي كم تمسكونه ستريس جير اللي أنا دحريو شالو نركع لي وتولعت يعني نأطنع خفل الليلة وزعدني رنا إلمنات زبال زوم سيد أنزام نواتي أنا ولا نركع لي وتولعت يعني نأطنع خفل الليلة وزعدني رنا إلمنات زبال زوم سيد أنزام نواتي أنا ولا يس آتي عزغم زحسب كوي كونن إلمنات آتي نلوام نجيريا لوام إليا أنا أرثوذكس هايمانوت أخرارية بذكر سيان زعبه مصابي إليا كن نا أخي نايسيت أنا مقد زدحنا كتر أخوينو سخطر حدا حن اللي بربيوت كتنا برنا اللي بخنياتو علم حاوي تايكونات لا يمسلك علم لا يحكي فتحاوي تايكونات لا يحكي لك never ever علم فتحاوي تايكونات فلت آتي أنا أتاي لومني بزوح نقر أب نفسي كاب هايمانوتي أرحي قومني بزوح نقر حالف لوام anyway أبزي جمعني روم عقب آتينا عقب أواتين أفشمون تورحي صغوني رو بليس كدامي تحاولني اليوم شو قزي شو قلت $200 ير شو قلت 200 كفيل الله لوام قبل بيت أرجعش الشهر حجيرة قال عمت قال من الأخوة مالتي عرزي لوام بحرنا مسد قال عمت قال من الأخوة مالتي عرزي لوام بحرنا مسد قال أدينا لوام بيوت في أمانتي زيتي وين عرزي دلاويان first of baby نداولون تنقل عبي أدينا مام أبدأ مركب تقريب تاعتهم حبيسهم دحن زغلا حبيسهم بس أخنا حوات ناس عن محبس عن عقميس عن عقستيكا على جناويت إلهي وقتل مالتي زينا عايز الرأي ترقمي واتزي أقول أبناي تعب زبالو humanity is the right of life زولو زوم refugee council protect زوم red cross زبالو أما عبيت قول كابيتالينا أستراليا وشيلهم بأستراليا أنا ونحاتيته كل دوكمنتات مليا قوال كادي أيلوفني نو إلى يوم أنا أتودي أنا أخذ بري أنا مسلوام زخونة أنا قرأينا برا أنا نشعر كذي I couldn't think I wish I could have she's my baby اليوم أنا قاعدة هابي اليوم مذكرت أنا الوام قاعد بليز أول شيء تدخل حاولت لأني فقر لأني إلى بزح ونقر حلف بدوشي البيت سب كان يا أخي ما يكون بس هذا التياتم سبعة ترد نبأ